هل تعلم أن هناك مخلوقات أمرنا الرسول عليه الصلاة والسلام بقتلها وحرقها عند رؤيتها؟ لكن قبل أن نبدأ ضع لايك واشتراك في القناة لنرى عدد المسلمين. أول المخلوقات التي أمر الرسول بقتلها هي الأفعى والعقرب، حتى لو كنت تصلي يجب قتلها لأنها مؤذية بالفطرة. وفي قول الرسول الكريم: لعن الله العقرب، لا تدع نبيا ولا غيره إلا لدغته. أما المخلوق الثاني فهو الكلب العقور، وهو أي حيوان مفترس يؤذي الإنسان كالأسد أو الذئب. وثالث المخلوقات هو طائر الحدأة، وهو أخبث مخلوق موجود في الكون وأكبر مسبب للحرائق في الغابات، لأنه عندما يجوع يمسك عودا مشتعلا ويرميه في الغابة لتحترق وتخرج الحيوانات فيصطادها. وآخر مخلوق أمرنا الرسول عليه الصلاة والسلام بقتله هو الغراب، لأنه طائر مؤذ وينقض.